السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح اليوم تبديل سير الماكينة لنيسان سنترا والصني. هذا رقم قطع الغيار الموجود بالصورة. ينصح بتبديل سير الماكينة بعد ما تجاوز ممشى السيارة 100,000 كيلو. ومن واقع خبرة وصيانة هذا الموديلين من السيارات لاحظت بأن السير هذا شد البلد يتحمل إلى 150,000 كيلو، ولكن بعد 150,000 كيلو ضروري تبدل السير واللي راح يتلف عليك وينقطع. والشرح كالتالي: تركيب السير وفكه، وأيضا فك الكمبرسر من هذه الجهة أسهل. تفك الربلة البلاستيك هنا كلها البراغي البلاستيك مع البرغيين اللي هنا اثنين، وبعدين بسهولة تقدر تركب من الجهة. يعني كله عليك بس ترى تفتح البرغي هذا، في برغي هنا اللي فوق برغي الكمبرسر، في برغي ثاني مفتاح 13 تفتحها للنهاية، بعدين يسهل عليك الشداد. بعدين تركب هذا. شوف انا ركبت السير كذا. طبعا عشان نركب السير اول شيء تبتدي بالدينامو هنا تحطه، بعدين تنزله على الشداد هنا عند الجهة، وبعدين تركبه على الكمبرسر من تحت. تسحبها كذا. هذا بسهولة الحمد لله ركب. طبعا هنا ترخي الشداد، هنا في برغي لو تلاحظونه هنا. خلنا اشير لكم بالنارة. هذا البرغي هذا هو حق الشداد. بعد ما تركبه ضروري توزنه على جميع البكرات عشان ما يصير معك قطع او اي حاجة. حتى البكرة الكبيرة تتأكد انه راكب بشكل صحيح وماشي على المسار الصحيح. بعدها تشد بكرة الشداد مع البرغي. انا هنا اتأكد الحمد لله كل شيء اوكي. هنا نفس الشيء، هنا الشداد بس طالع شوي رجعته خلاص تمام كذا اوكي. الحين راح اشد هذا البرغي عشان تكتمل عملية الشد، ونخليه شوي راخي، يعني مقدار تقريبا كذا انه يكون ينصفط، يعني ما تكون شدة في النهاية إلى مرة ينقطع عندك السير، لا تخليه شوية راخي يعني. أعزائي المشاهدين، أشكركم على حسن المتابعة، وللمزيد من التقدم في هذه القناة رجاء الضغط على لايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. دمتم بالصحة والسعادة، ومع السلامة.